كتجي ب 17 و 19 ل 21 و 23، 20 فولت، 20 فولت. وكاينه الخوت 2300 في ال RPM ديالو، في الدورة ديالو. واش الخوت، كنتمنى كاملين تكونوا بخير. مرحبا بكم في قناة نور الدين الغني، ومرحبا بالخوت كاملين. كنتمنى كاملين ان شاء الله تكونوا في صحة جيدة ان شاء الله يا ربي، والله ييسر للجميع. Goldoni Export quatrième vitesse، deuxième في ال rotovator ديالها، موتور Lombardini 17 ديال الخير، شي حاجة اللهم بارك. بنوات 16 على 600، الليطه ديال البنوات الخوت من 40 ل 70%، شي حاجة اللهم بارك. بالنسبة شنو كيجي معاها؟ كيجي معاها ال rotovator، شي حاجة اللهم بارك في ال rotovator ديالها كما كتشوفوا، هذا هو ال rotovator ديالها. بالنسبة للمواس ديالو، المواس راهم جداد، هادو هما المواس ديالو كما كتشوفوا، هادو هما المواس ديالو ها كما كتشوفوا. والله يسر للجميع. غيكون الخوت شي مترو حساب، هذا راه فيه ال système ديال المترو، مواش جداد. la colonne ديالو هنايا ال bearing ديال ال rotovator جديد. هنايا الخوت راه مهرس ليه واحد الموس عاد شتو هنا راه ما كاينش، خاصو موس. هنايا كاينين ليه غا 3، هنا غادي خاصو موس، ماشي مشكل، المواس كاينين في جديد، خاصو موس هنا وخاصو موس هنايا. اول مرة غادي نشوفهم هادو، خاصو بحال جوج المواس كاينين، ماشي مشكل. هذا هو ال système ديال هذا، راه مهم الخوت. هذا الا ما كانش هذا راه كاين حتى حاجة. هذا مهم على حساب الحجر وعلى حساب ال rotovator، كيشد ليها القياس ديالها والعبار ديالها، حيت الا ما كانش هذا ما غاديش تحرط ال rotovator. هادشي اللي كاين. بالنسبة لل boîte vitesse Goldoni Export، كتجي ب deuxième في ال rotovator، وكتجي في quatrième في la boîte vitesse على حساب الرويد، وكتجي في deuxième marche arrière. شي حاجة اللهم بارك. ديري ليها système ديال ال guidon هنايا، كطلع وتهبط القياس اللي بغيتي. هنا مديري ليها système على حساب الرومورك ولا شي حاجة كتجرها، ولا خطاطه ولا ابادو، حيت الخطاطه الخوت كاينه الخطاطه الكبيرة اللي كتركب هنا، وكاينه الصغيرة اللي كتركب وسط ورا ال rotovator ديالها. هي كتحرط وال rotovator كي ال rotovator كي عفوا ال rotovator كيحرط قدامها وهي كتخطط وراه. هادشي اللي كاين الخوت. بنوات شي حاجة اللهم بارك. موتور Lombardini، 17 ديال الخيل، نص دقه à marche، راكم شفتوا à marche ديالو كيدير في ال système ديالو. والله يسر الجميع. هادشي اللي كاين. الناس اللي غادي تسول على transport راه موجود فين ما كنتي في المغرب، في اي بلاصة كنتي، بعيد قريب ماشي مشكل، transport راه كاين، نوصلوا لكم حتى البلاد، نجربوا لكم كيف ما العادة. وهادشي اللي كاين، الله يسر الجميع. بالنسبة للفيتاسات ديالها الخوت، الفيتاسات ديالها راه ساهلين، كاينه première deuxième troisième quatrième، فيتاسات ديالها بحال الطوموبيل. وال marche arrière جايدين ليها فوق ال vitesse ديال première، كدير première كتدفع القدام، كاين pas mort كتدفع القدام، كاين marche arrière. هادشي اللي كاين. هنا ال système ديالها هنايا، هنا ال système ديالها راه هنا فين كتحط ليها القنب ديالها والسوارت ولا. هادشي اللي كاين. راه بالفيريدو ديالها راه فيها ال système ديال ال frein. هادو هما الفرانات ديالها، هادو هما الفرانات ديالها الخوت. راه كتحيد الكوبي وكتولي الدور بحال ال système بداله ديال التراكتور كبير. هادشي اللي كاين. غادي تشوفوا الموتور هنايا هاد ال système هادي بومبه ديال المازوت، البومبه ديالو كانت ناقصه شوية كيتعطل في marche، هادي راها بومبه مزيانه. هداك الشيء اللي كاين كنقولوه ماشي لا نعقب نصبغ، هداك الشيء ما كاينش. راه البومبه ديالو كانت ناقصه، بدلت ليه هادي باش يولي démarrer مزيان. ها كناقص شوية في à marche. هادشي اللي كاين. تحياتي لكم. كنبغيكم خوتي بزاف بزاف، والله ييسر لكم. واللي بغى شي حاجة مرحبا يتواصل معايا 06 52 38 77 67. بغيتوه بال remorque مرحبا، بغيتوه بال rotavator هكا مرحبا، بغيتوه بشي حاجة واحدة اخرى خطاطه ماشي مشكل، نوصلوا لكم حتى البلاد كيف ما العادة كما كتشوفوا في الفيديوهات. نحطوا لكم يجيبكم الحال هذيك الساعة خلصوا، ما عندناش الغرام ديال المشكل. خوت حنا راه السلعة كنريفيزيوها هنا، كنجربوها، واخا ال rotavator راني جربته في الحجر، حيت هاد الحجر هذا غير كيما حال ال rotavator كياكل ليه الماس، وكيما حنك حتى هذاك اللي يسيقو كيما حنا عرضنا لكم في الحجر، غير باش تشوفوا ال système ديالو كيفاش. هادشي اللي كاين، تحياتي لكم. اللي بغى شي حاجة مرحبا. الناس اللي غادي تسول على 4 الرويض، 4 الرويض ماشي مشكل، راه كاينه السلعة ديال 4 الرويض، السلعة موجودة وغتكون شي حاجة ان شاء الله الجديد، تنتمناو من الله تيسير. بالنسبة ل سميتو، بالنسبة للناس اللي كيسولوني على الكربالات الكافادورا ماكابر، يعني بزاف ديال الناس قالك واش كاينه كافادورا ماكابر. كاينه الخوت كافادورا ماكابر، كاينين جوج l'ancienne وحده nouveau، شي حاجة اللهم بارك. اللي بغيت انا من سميتو من الصداعات ومن الربيع، راه كاينه كافادورا ماكابر، كاينه وحده في الباسكوالي 940 راه درت لكم في الفيديو، كاينه كافادورا ماكابر، كاينين 3 منها. هادشي اللي كاين، تحياتي لكم، دمتم في رعاية الله وحفظه. ما تنساوش شي commentaire زوين بحالكم، والله ييسر الجميع. j'aime وبارطاجيو مع اصحابكم، الله ييسر. الخوت، كنتمنى كاملين كاملين تكونوا بخير. مرحبا بكم في قناة نور الدين الغاني ومرحبا بالخوت كاملين. هذا الفيديو ماشي للتراكتورات، ماشي هذا الفيديو ال clé à choc، chenille ديال الدويه اللي كيفك لينا البولونات وكيكرفهم. الماركة Parkside، شي حاجة اللهم بارك. كتجي ب batterie 20 فولت وال charge ديالها بالدويه 19 ل 21، 23 و 17. اللهم يسر. كما كتشوفوا هذا هو ال système ديالها، هذا هو ال pack اللي كتجي فيه. بلاتي كاينه بزاف منه ودرت لكم هذا الفيديو اللي محتاج ولا شي. هذا هو ال système اللي كتجي، راه جديد ما فيتش خدام. كتجي ب 17 و 19 ل 21 و 23، 20 فولت، 20 فولت. وكاينه الخوت 2300 في ال RPM ديالو، في الدورة ديالو. هذا هو ال réglage. كيفكو كيكرف. بالنسبة هنا هذا هو ال charge ديالو، شي حاجة اللهم بارك. هذا هو ال système ديالو كما كتشوفوا، والله ييسر للجميع. من بعد غادي نعطيكم معلومات عليه. حاليا دابا غادي ندوزو مع هذا الفيديو ديال الجولدون اكسبورت. والله ييسر للجميع. اللي بغاة توصيل ماشي مشكل، اللي بغى مع شي تراكتور راه نوصلوا ليه من نكون جاي، اللي بغى سميتو راه نصيفطوا ليه في الاكسبريس ولا في المهم شي حاجة ديال اللي كتصيفط ال commande. وهذا الشيء اللي كاين. تحياتي لكم، دمتم في رعاية الله وحفظه.